بعد استقالة الدكتورة هالة زايد وزيرة الصحة أنباء عن إقالة طارق شوقي. تحذير عاجل من الحكومة المصرية لوزير التربية والتعليم، متبقي 7 أيام. ووردنا الآن تشديدات من الحكومة المصرية لجموع المواطنين بأنحاء المحافظات، ومصادر تكشف حقيقة حجز وزيرة الصحة هالة زايد بالمستشفى مجددا وتدهور حالتها الصحية. وأنباء تعطيل الدراسة كرد على الاعتراض الواسع من أولياء الأمور لأعضاء مجلس النواب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم من جديد في الموجز الشامل. قبل ما نبدأ بنفكركم تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة وتعملوا لايك لو حابين يوصلكم كل جديد أول بأول. بسم الله الرحمن الرحيم. تواصلت رسائل الاعتراضات الواسعة بالقدوم لأعضاء مجلس النواب لطرح الأمر في جلسة عامة أمام البرلمان. أحد النواب ذكر في محتوى الشكاوى أن الأزمة تتمثل في عدم الوجود الحقيقي لوزارة الصحة والسكان بمصر، خاصة من بعد استقالة الدكتورة هالة زايد الوزيرة السابقة لظروف مرضية. لا يوجد أحد لينقذ الأولاد من براثن وزير التربية والتعليم ومن سوء قراراته في ظن الكثيرين. الدكتور خالد مجاهد أيضا وزير التعليم العالي بيهتم بالكاد بشؤون الأعلى للجامعات والقيام بأعمال وزارة الصحة الطارئة التي تركتها الدكتورة هالة زايد في منتصف الطريق. هناك عدد من الملفات الشائكة والخطيرة على الأجندة لحسمها أمام مكتبه، أشياء أكثر أهمية من ملف حضور طلاب التربية والتعليم بالمدارس من عدمه. الأمر اللي بدوره ليه وزير مختص بشؤونه هو الدكتور طارق شوقي، لكن قراراته لم تحوز إعجاب أو بمعنى أصح رضا أولياء الأمور والطلاب. جدير بالذكر أنه في نظر من كتير من نواب الشعب قرارات وزير التربية والتعليم غير المرضية تعرضه للإقالة رسميا والبحث عن شخص آخر أكثر تناسبا مع المنصب، رغم أن الكثير مش مع رأي أن القائد يمكن له أن يترك الدفة بمنتصف الرحلة، لكن الإطاحة بهالة زايد فجأة حمس هؤلاء لاتخاذ القرار ذاته على أي شخص لا يراه المصريين أهلا لمكانته ومنصبه، ويلقى اعتراض واسع زي طارق شوقي. اللي ممكن يحصل في غضون 7 أيام في تحذير أنباء ومصادر صرحت بيه تم توجيهه من الحكومة المصرية لوزير التربية والتعليم بسرعة اتخاذ القرار الأنسب أو الأفضل أو الأكثر استحواذا على رضا أولياء الأمور، لأنهم من وقت بداية المدرسة وكتير منهم بيشتكوا من إن يومهم كاملا مكرس لأبنائهم علشان يدرسوهم المناهج الجديدة التقيلة جدا، خاصة الصف الرابع والخامس والسادس الابتدائي، ولأنهم رسميا المفترض يودوا ولادهم المدارس في ظل ظروف خطيرة من انتشار الكورونا المستجد في موجته الرابعة، وكتير منهم تنازل عن فكرة حضور ابنه للمدرسة في سبيل ان هو يعلمه بطريقته في البيت. في نفس الوقت وزارة التربية والتعليم مضيقة الخناق جدا على الدروس الخصوصية ومش بتوصي بيها، وبتأكد ان اي حد هيعتمد عليها هيلاقي نفسه اخر السنة مفيش اي حاجة حصلها، والامتحان هيكون مختلف تماما عن اللي المدرسين في الدروس الخصوصية بتديه. يا ريت انتوا كمان تشاركونا برأيكم في كل ما سبق قوله عن إذا متفقين مع بقاء كل شيء كما هو عليه في وزارة التربية والتعليم، أم مع إحداث تغييرات وإدخال دماء جديدة في وزارة التربية والتعليم والمنظومة التعليمية في مصر المختلف الصفوف الدراسية للتعليم قبل الجامعي. الخبر التالي مصدر يكشف حقيقة حجز وزيرة الصحة هالة زايد بالمستشفى مجددا وأنباء تدهور حالتها الصحية. مصادر طبية مطلعة أكدت أن وزيرة الصحة هالة زايد انتقلت النهاردة الاثنين لأحد المستشفيات لإجراء فحص دوري. أضاف المصدر في تصريحات خاصة لمصراوي أن الوزيرة أجرت متابعة وفحص طبي للوقوف على مدى التحسن في حالتها الصحية دون أن يجرى حجزها داخل المستشفى، وشدد على أن حالة الدكتورة هالة زايد مستقرة. الدكتورة هالة زايد ما تعرضتش لأزمة جديدة النهاردة زي ما كتير من الأنباء أكدت، وتم نفي كل ده، والتعرض للأزمة القلبية اللي كان حصل لها قبل كده تم تركيب قسطرة علاجية ليه لمحاولة لتفادي ان ده يحصل لها مرة تانية، لكن ده ما منعهاش عن انها تتقدم باستقالة مرضية عن منصبها. حتى الآن مش مبرر ايه السبب في تقدمها بالاستقالة بعد خصوصا ما تم الكشف عن فضيحة فساد كبرى داخل وزارة الصحة والسكان، على الرغم من ان المصادر واخرها عمرو أديب في برنامجه الحكاية أكدوا ان قضية الفساد هي ملهاش دخل فيها او ما كانش ليها فيها يد، وانها كانت بتحصل من وراء ظهر الوزيرة.
عامة حتى الآن الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء لم يصدر أي قرار رسمي بتعيين شخص جديد في منصب وزارة الصحة والسكان المصرية، وعلى الأغلب هينتظر التعديل الوزاري الكبير الذي سيحصل عما قريب، واللي هيتم فيه غالبا الإطاحة بوزيري التربية والتعليم ووزير الاتصالات. لكن كل اللي عمله الدكتور مصطفى مدبولي هو قرار بتكليف الدكتور خالد عبد الغفار وزير التعليم العالي والبحث العلمي للقيام بأعمال وزيرة الصحة لحين شفائها، لكن برضو مش هترجع لمنصبها مرة تانية بتأكيدات عمرو أديب. الخبر التالي الموضوع جد مش هزار، آخر تحذير من الحكومة، متبقي 7 أيام فقط على تنفيذ هذا الإجراء بمختلف المحافظات. الهيئات الحكومية والجامعات والمدارس، ال3 أماكن دول بيشددوا جدا على كل المواطنين بعدم دخول أي طالب أو عامل أو مواطن دون تلقي لقاح الكورونا من أول يوم 15 نوفمبر، ومعانا مهلة بس لأول ديسمبر، مؤكدين أن من لم يحصل على التطعيم لن يتم السماح له بالدخول، ويعتبر متغيب عن العمل لو هو موظف، أو يقدم PCR رسمي اتعمل في آخر 72 ساعة بيثبت إنه ما عندهوش الكورونا المستجد، وده على حسابه الشخصي. آخر موعد لدخول الموظفين للمصالح الحكومية دون تطعيم هو أول شهر ديسمبر. المواطنين نفس الأمر بالضبط، ومش هيتم السماح لهم بدخول المكان أو المصلحة الحكومية مهما كانت الأسباب أو مهما كانت الضرورة دي ملحة، لأن على كل مواطن التوجه حالا ببطاقة الرقم القومي لأي مركز لإعطاء اللقاح وياخد اللقاح بتاعه أيا كان نوعه، أدم معتمد في مصر فهو آمن، وأعراضه الجانبية هتختفي بعد 72 ساعة على الأكثر لو أصيب بأي من الأعراض الجانبية أصلا بعد ما ياخد جرعة اللقاح. بالإضافة إن في تسهيلات دلوقتي جدا قدمتها وزارة الصحة والسكان، منها إن يوم تسجيلك هو يوم ما هتاخد الجرعة في حال ما كنتش عامل تسجيل مسبق، بمعنى إن في نفس اليوم هتسجل أو الشخص المسؤول هيسجل لك، وفي نفس الوقت هيديك أول جرعة ويحدد لك موعد الجرعة الثانية. لكن نحذر ونهتم بكل الإجراءات اللي لازم نكون عاملين حسابها قبل أخذ لقاح الكورونا المستجد وأثناء ما أخدناه وبعد ما ناخده، اللي منها ان ما نكونش متعرضين لأي أدوار برد أو أعراض أدوار البرد والأنفلونزا المختلفة، ما نكونش واخدين أي بنج كلي أو جزئي، وما نكونش كنا بناخد أي مضاد حيوي من أي نوع، علشان ده ممكن يضعف من أثر اللقاح الإيجابي وفعاليته على الجسم، أو ممكن مع الأسف يزود من الأعراض الجانبية حدة بعد ما ناخد جرعة اللقاح. آخر موعد هو الموعد الذي تم إبلاغه من قبل الجهات السيادية في البلاد بتوجيهات الرئيس عبد الفتاح السيسي، إن كل المواطنين يكونوا واخدين اللقاح مع موعد أقصاه 1 ديسمبر 2021. ممكن يتم السماح بعد يوم 15 نوفمبر الحالي بإنك تدخل أي مكان، لكن لو كنت مواطن فقط الموظفين ممنوع دخولهم بعد يوم 15 نوفمبر الحالي بدون اللقاح. شكرا لمتابعتكم الطيبة، ونرجو لكم دوام الصحة والعافية. ما تنسوش تعملوا لايك وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، وإلى اللقاء.